يا ريس مش كده يا ريس، انا ما عايزكش تبقى زعلان في اي مؤتمر يا ريس. عليه الطلاق زعلك ده قطع مصارينا يا ريس. صلي على النبي يا ريس. احنا 40 مليون 50 مليون صعايده، خلي 20 يا ريس. زي ما قلت تدير التفوض اعطيناك التفوض على عمرنا يا ريس لمده 100 سنه. عليه الطلاق اعطيناك التفوض يا ريس، بس ما ينفعش احنا دلوقتي طالبين منك حاجه وحده. يا عم صلي على النبي. صعايده وولاد علي واللي في سيني عايزينش حد تاني يا ريس، والسلاح عليه الطلاق معاني. ما هي خربت يا ريس. عليه الطلاق معناته وعلى المنظر اللي هنشوفوه يا راجل مش هينفع ده يا ريس. خلينا نروح، عايزين نوصل غزه يا ريس. عايزينك حاجه واحده بس تقولها يا ريس، اللي ما قدروش يقولوها العرب ومش هيقولوها يا ريس. زي ما انت قلت مسافه السكه ماشي، ما فهمش حد في العرب قال مصر خط احمر وعارفين المؤامره رايحه فين وجايه منين. ولو ما كانوش عارفين هتبقى مصيبه يا ريس. لو ما كانوش عارفين اللي هيحصل دي تبقى مصيبه، ولو كانوا عارفينه ساكتين يبقى خليهم يشيلوا. ولغايه دلوقتي برضه هنقول عليهم خط احمر. احنا خلي رئيس عربي حاكم عربي يقول على مصر خط احمر، مش هيقدر يقولها يا ريس. احنا طالبينها منك زي ما عطيناك التفويض على عمرنا. ادي الصعايده تفويض يا ريس، ادينا تفويض زي ما عطيناك تفويض. وشوف الصعايده ولاد علي عمليه عليه الطلاق. ما في حاجه اسمها اسرائيل هتكبر، لو جوجل هيعرف يجيبها ويدوروا عليها في امريكا. يا راجل تعبني. عليه الطلاق معناته يا ريس. يا راجل المناظر اللي هنشوفوها عمانا النت يا ريس كفايه يا ريس. وقسما بالله ما هنشوف اعلاميه من بتاعت الاعلام ده لابسين الوان. قسما بالله لا تدفع التلفزيون لو كانت هي بنت مين. قسما بالله يا راجل كفايه اللي هيحصل عندهم ده عندنا احنا هيحصل. قسما بالله اهل غزه متعبانين كدينا يا ريس. تعبنا يا ريس. وصلها لهم يا ريس. قول غزه خط احمر وعليه الطلاق ما يروحوا غير الصعايده وولاد علي والناس اللي في سينا يا ريس. مش هنناموا يا ريس. قسما بالله ما هنناموا. خلي ولد مره ولد راجل حر يوصل كلمتي بس. انا عايش حاجه ما نعرفش اي حاجه في اي حاجه قسما بالله، بس عايز كلمتي توصل. الاعلاميين لاي حد يا ريس. تعبنا يا ريس. احنا يا عم توديناش غير احنا ولاد علي دولي ناس محترمه العرب اللي هم بتاعت مصر واللي في سيني. عايزينش حد تاني. احنا كام صعايده 50 مليون ولا 40؟ خلي 20 يروح يا ريس. وصلنا لحدود وقول عطتكم التفويض وعليه الطلاق هيدوروا على اسرائيل ما هيجوها يا راجل. وسيبك من قولة البرج اللي اتضرب ده يا ريس. مفيش حاجه اسمها اسف تاني. الاسف مش هنقبلوه والخطا ما يتقبلش يا ريس. تقول الكلمه دي خط احمر يا ريس. ابعتها لهم ابو علام يا ريس الشهير بالعمدي.